تتساءل إيه اللي ممكن نجنيه على خلفية هذا المؤتمر؟ اللي هنجنيه كتير جدًا، اللي هي فكرة بقى إزاي اللي أنت عملته ده كله تقدر تأسس لمرحلة جديدة. يعني إيه نأسس لمرحلة جديدة؟ يبقى عندنا بقى أولويات. أنا النهارده عندي مناطق صناعية جاهزة، إزاي فعلًا أقدر أستخدمها في فكرة بقى توطين الصناعة، بجد نتكلم بقى على فكرة إزاي نبدأ نحوّل الاستهلاك إلى إنتاج، ويبقى عندنا أولويات. إمم. الأولويات أنا النهارده أنا باستهلك إيه وبانتج منه إيه. طب أقدر أستغنى عن الاستيراد في إيه، ويبقى بدل ما باستورد، لأ ده أنا بانتج وباصدّر كمان. يعني أنا متصوّر إن فكرة حلم ال100 مليار دولار تصدير لم تعد كافية للأمانة. يعني إمم. كان في الأول كانت فكرة، على فكرة إحنا شغالين فيها كويس ووصلنا لمعدلات كويسة، لكن هذه الفكرة لم تعد كافية، لأن لازم نتخطى هذا الرقم. بس نتخطاه إزاي؟ بالكلام؟ لأ مش بالكلام، ده بالأفعال. إمم. لمّا آجي النهارده أنا باستورد ما يقرب من تريليون جنيه سنويًا. قيمة استيراد مصر من المنتجات والسلع الغذائية، السلع المختلفة يعني مش سلع نعم. غذائية، بتقترب من التريليون جنيه. 1000 مليار جنيه بيتم الاستيراد بيهم سنويًا. طب إزاي بقى نقدر نوفّر هذا التريليون جنيه؟ ولو قدرت أوفّره وأعمل، مش توفّره إن أنا أمنع، لإن المنع ده فكرة عبثية برضه، آه. وهذا كلام يعني ده مهم جدًا، وهيبقى ضمن المحاور بتاعة المؤتمر الاقتصادي على ما أعتقد. إن فكرة المسألة مش مسألة منع، إن تبقى في أولويات. يعني أنا مثلًا لمّا آجي النهارده باتكلم على المواد الخام، وفكرة إزاي لابد من تيسير استيرادها. الفكرة إن أنا ال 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 المواد الداخلة في مثلًا في فكرة الماكينات، استيراد الأدوات اللازمة إمم. لإقامة الصناعات الوطنية. دي ما فيهاش هزار، لإن كان حصل الحقيقة بعض المشاكل خلال الفترة اللي فاتت، وكان أدّت إلى عرقلة، يعني عرقلة عملية التصنيع نفسها. إمم. فده لأ، ده كلام أعتقد إنه هيتم مناقشته خلال المؤتمر الاقتصادي المقبل، بما يؤدي إلى استراتيجية بقى. يبقى عندنا استراتيجية متكاملة في التصدير، في الاستيراد، في التصنيع، في إمم. توطين الصناعة بجد، في فكرة إزاي في تشجيع الصادرات. ويبقى عندي رؤية. لمّا أقول استراتيجية متكاملة، بتبقى رؤية بمعنى إيه؟ إمم. إن أنا النهارده أعمل حوافز، زي ما أنا عامل إحنا عاملين حوافز للتصدير، إزاي أعمل حوافز للصناعة؟ حوافز إمم. زيادة التصنيع. أنا عندي صناعة معينة محتاج فيها أزوّد حجم الإنتاج خلال المرحلة المقبلة. طب أعمل إيه؟ الحكومة تقعد تقول لنا بقى طب أنا هاعمل له حوافز ضريبية، طب أنا هادّي له الأرض رخيصة شوية، طب إمم. أنا مش عارف هاعمل له إيه، طب أنا هاعمل له إيه. يبقى عندي رؤية كده بحيث إن أنا تبقى أخلق مناطق جاذبة لما أحتاجه. طب ده بالنسبة للمصنعين اللي هم ممكن فيما بعد يكون عندهم مشاريع صناعية، ولكن المصنعين الحاليين هم بطبيعة الحال عندهم مشاكل وحابين إن هي تتحل. ما هو ده جزء مهم آه. جدًا، ما ده الكلام اللي أنا كنت باقول لحضرتك آه. عليه، اللي هي فكرة المشكلات اللي واجهتهم خلال الفترة الماضية من عقبات أمام استيراد المواد الخام. هم دلوقتي بيقولوا دي فرصة كويسة أوي إن إحنا نحل مشاكلنا في هذا التوقيت بالذات. ده مهم. آه. لأ طبعًا، ما هو مش حكاية هذا التوقيت، إحنا مهم جدًا زي ما أنا قُلت لحضرتك. أنت عملت مرحلة أولى ناجحة، مرحلة أولى ناجحة جدًا. إمم. إزاي تعمل مرحلة تانية ناجحة جدًا على غرار المرحلة الأولى؟ لأن المرحلة الأولى وحدها لا تكفي، ولا ينفع كنت تعمل المرحلة التانية بدون المرحلة الأولى. يعني المؤتمر قد يكون جسر ما بين المرحلتين. بالضبط كده. آه. أنا باتصوّر وده تعبير أنا باشكرك آه. عليه جدًا، هو فعلًا التعبير الأفضل أن المؤتمر الاقتصادي المُزمع عقده في نهاية الشهر الحالي إن شاء إمم. الله، هو جسر بين مرحلتين من مراحل الإصلاح الاقتصادي في مصر.